خاصوش لون ديك الفيديو ياكي غاد نتفهم ماميك راه تصنعض صروبان وحدك سلي مويان دو بور تما كل يوم عين يوفاز ذاتس يزمر تيستخدم يوكلنا ديال الحق الماء يصنع صروبان دونك نتفهمها ونسكنها ايتاب بار ايتاب عين يستخدمها لي زوتي يستخدمها لا ماتير يستخدمها عرفت دونك باش نحوج دو بلونش امتي كذاكي بلونش هيا حوايج غير نوتر بلونش اتيلي دو ميم لارجور مي ليبيسور دو بريفيرونس اتيلي مزيت سينو زعما نخدم 3 تاكيا نخدم 6 بلونش تاكيا لا دوزيام كيف متاكيا سي لا بار سونطرال نرنو اون بلونش تاكيا دونك اوبجيكتيف هاد الخدمه ان كادر اكاكينا دونك درنو لا بلونش كي خاطر مقرات دونك تكوبيا تخدم يوتسياكي ابرا نفسخ شي حوايج غداغن بون كاين وفيه واكي ديطاجير فريغو فريجيدير دونك غار باش تكوبيغ وكذاكين تكوبيغ لا غرافات تاكيز ما تخمموا لا غرافات ما غادي نتفهم ايوا شو كل يوم تسعدي هكاكي ابري اذا قالت خدمه لي بينين لا بارش لي بينين لي كولون استخدم هذا كده مونشا باليه ايوا شو مونشا باليه باشي سيسرا تصنع لي بي ياك تكوبي هكاكي دونك كاين الكاكي تخدم شاك سنتيمتر دونك تكوبي شاك سنتيمتر كي تكوبي سي دي تخدم شغل لي روندال دي بيسور 1 سنتيمتر نتخدم هكا ابرا نتبيرسير كل يوم تبيرسير وتخدم هذاك لي بي دونك 4 دقائق يوث داك فوالا سي سا لوبجيكتيف اكون ما نوض نخدم صروبه دا شي حوايج كوم لي دونك تاكي داين حوايج لا ماتير نكس عليها واقي ناد باش تكوبي على الخدمه دونك تسهل حوايج المشارط باش تكوبي دي واحد بيان هذا نوض كوبي على المونشا باليه باش تخمص لي كولون بون حوايج ثانيه نستعرض دو ستيلو ولا كريون باش التراسير كاينه باش ندير بيرسير حوايج البابي فير دونك البابي فير كي تستخدمها باش مرات كوبير لي رونديل كي ما كوبير لي رونديل كينا ما تكوبي هكايا لي كوياكينا لي كوينا خاطر ما قلت لهم وقال لي روندي هكا ما تكوبي سياكي راك تحط بابي فير باش يعني كي تخدمها باش تدير شغل لابي حوايج هذا راني كي اون بيرسوز هاي غار لا بيرسوز باش البيرسيغ في كذاك باش تعدين البيرسيغ هكا تعدين لا غرافات النير يدير عدين داك اللي بي فوالا دونك في كذاك مره نتبيرسيغ ونتبيرسيغ ما يفقد سياكي البيرسيغ كان هكايا النص 1 سنتيمتر خاطر تاكي تساعد ديجا 2 سنتيمتر دونك تبيرسيغ المداك هكا البيرسيغ باش تشوفوا غير سي هنا كاين مي تاكي تبيرسيغ تاكي تبيرسيغ ما يفقد سي هنا كاين باسكو تعدي سياكي لا غراف ديال سياكي داكي 1 سنتيمتر داكي 1 سنتيمتر ويعدي هكايا فوالا دونك تي كاع نستخدمها اي عاون نتبينات ديجا كوبي باش نداوير لا كوب دروات واش راح نستخدمها ديك هكا راه نروح تكوبيا عاد قيس هاك داك 1 سنتيمتر باش تكوبيا دير واحد هكا صفر هكايا ويكوبيا 6 دابور قيس 1 سنتيمتر
فوالا حتى يوث ثاقيا ديوث لابي ثورا خدمت كان اتبرسيغ ابري اتنسعداك هناك وزري غير شحال لي كورونا راه تسعود ثاقينا دونك اش راه خدمه ادكوبي المونشا بالي هناك الميكفى ابري شاك كورونا خاطر 5 لي بي دونك ميكفى اين سوفرنت ديفيزي بار 5 دونك تشوف شحال لي كولون باش تكملها في الوحين هناك فوالا دونك هاد حبس على فيديو هاكي ثورا مي سولاه كاع داك الشيء كذا ابري هاد رولونسي غنخدم نكمل ارتحت فوالا دونك نكوبي ثنت نبونسي نتاعو دونك هاد نبونسي نتاعو اروندير ثورا انا عندي نكوبي في وحيني في كذا باش نخدم لو كادر دونك لو كادر نبدا نخدم تقدر ترسكا تقدر نظن تمشي طاحنا ديال السياقي طاحنا ديال السياقي درسكا ما تشك دونك كيرا درس باشي برا نخدم حسابنا ساقيتينا نادي لا بار سونطرالني هكا غادي ندير نوطايط هكا فوالا دونك باش نخدم نقيس شحال تكون في واحد فوالا دونك لاقي لي بياكي ساعات نكوليوث ساعه مرديني 60 سنتيم نتا اون رياليتي ساعه 22 ملم 22 ملم مي زعما دريني تندم 60 سنتيم باش يبعد شي تفون وليس ناخذ كارس انت يقريو تاير وليس ناخذ سنتيم بس ناخذ 8 سنتيم 8 سنتيم لاقي باش 22 ياكس نرمي 8 ناس في عليهم فوالا دونك باش نخدم غنقيس الواحد دونك تاقينا الساعه ادريني الساعه 60 سنتيم دونك النص لو رايون القطر نصف القطر يسعى سنتيم شي قرداكي سنتيم لو كل ثاني واحد هاكي تمزور هنا راديوس نسياكي اسنج سنتيم اسنج المدى سنتيم هكا دونك سياكي في واحد راديوس هكا المد السونتر تاعي اديلين 60 سنتيم سكسيا المد السونتر هاكي 60 سنتيم لا يغار ديجا نصف القطر يسعى سنتيم اسنج رسنج الفيد اسنج سنتيم صافي ديغلي اوك 60 سنتيم فوالا دونك سياكي تالي واحد هاكي سياكي البروميي ترو ندير نقار ديجا 99 سنتيم ابري سياكي الماده هاكي الماده هاكي نصف القطره 9 سنتيم انا نرسم سنتيم انا نصف القطره سنتيم صافي سياكي الماده هاكي 30 سنتيم نا غادي سياكي هاكي خاطر تاكي 9 22 ملم دونك سياكي هاكي 9 11 ملم سياكي هاكي 11 ملم صافي 22 من جايه 8 هذا غادي تطونت دونك نمسك السياق الماده كاع 30 سنتيم دونك السياق داكي 3 اكو كي 3 اي سياقي داكي 90 سنتيم تاكي سنتيم راه الفيديو داكي سنتيم صافي شحال كل هي تيقلا يوث 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 في 3 هذا غادي 36 من هاد السياقات نرنو 90 سنتيم نديرو داكي سي صافي 36 زائد 2 زائد 2 صافي 36 زائد 4 غادي 40 دونك تالي واحد سياكي الماده 9 40 سنتيم فوالا دونك تاكي ثورا هادشي نكوبي في 40 تاكي ديجا كومبارازور 9 40 تاكي فين يوفي تاكي وفي حتى تاكي يعني كوبي باسكو لا شونفريني هكا عاود اسكن كوبيرت دونك تاكي 9 40 دونك هاد نكزم سنه ثاني من 40 فوالا ناخذ هكا هذا نكوب حين زوار فوالا تورا دونك نتبرسي هكا نتبرسي باش كان تاقي نتبرسي هاكو 100 كي هذاكيا غتبرسي سنتيم يساوي سنتيم ويكسر سنتيم لا شو اون استيس يمكن نتبرسي لو كان باسكو تاكي ثورا هكا ترس دونك لي بي هادي لين داك
دونك لو كان تبرشاك الماست كنت تبرشاك الماست اسمرت نتخدمها اداس نتلي بيا كاكي اداس انت بعدين باش انت مانيبيولي دونك فو ميو اي ديفرنت كذا ساو دونك البريفيرونس الخدمه على بي ادفرنت كذا ساو باش هادي سهيل انت مانيبيولي باش تبدا اسمها تجبدها غير كذا تجبدها تاكي خير ما الا ودرنت داكشي دونك اوليان تبرشاك الماست نتبرشاك يساو ماشي كيف الماست فوالا دونك تقيسها 6 سنتيمتر بون دابور التراسيق ندير لا لين او بيرسي 9 اوليو تخدم هكا كاينه ديك الساعات ناس جا هاد الماده كاينه خاطر تلاقي شحال الساعات اللي وحدك اللي وحدين هكا كاين داسك انت ديجا الساعه 3 سنتيمتر فوالا 28 ناقص الساعه 3 سنتيمتر دونك اللي كتخدم هاك الماس كتخدم هاك الماس تسوغ السيا كراكي 1 ونص دونك سنتيمتر ونص مرات رجع تلاقينا تسقط تودار دونك كاينين ماذا بيا تيتسالي غدا ساو تيتسالي هكا شحال تيتسالي تشوفها نص سنتيمتر ساو دونك تقيس السيا كراكي نص سنتيمتر ابري مرات داس كاينه دونك تلاقي داس مرات تقلب هكا داس ديجا غنتبداو نص سنتيمتر باش يسهل انت مانيبيولي تلاقي واحد تيسناف داغني كيد مالك هكا خاطر ما الا في الواحد يستخدم يكون وسعين تاع 3 سنتيمتر داس تاع دونك الا قال دادر ما تتوشي خاطر لو كان دادر تتوشي هكا مرات تسرسل باش تلعب ما او تتوشي طالع دونك توجور الا قداش تلعب فوالا دونك الناد ممكن نستخدمها نص سنتيم باش تسمى داس لي لينيا كاع هكا داس نتفقوا انت داس نص سنتيم فوالا دونك اش راه خدمه هاد التراسيق نص سنتيم التراسيق في كذا كاينه ندير نتبرسيق نبدا راه كيوت جوست كنت التراسيق كان دونك تاكي نبدا دزيكا تاكي هذه شي يساون باش كانت رجلارة تسمى مسمار باش رجلارة تفاخر من الجيدات بس تبرسيق الما اسنتيم دونك باش نتبرسي سنتيم دونك سوا هاد الساعه ديال ماشي غير داخل كوب يدير قيمه 10 سنتيم هاد السياق سي بوسيبل نبايع ديال كوب دونك اش راه خدمه هاد الخدمه في الواحد هاد التبرسيق
السرشاح اللي واحده هكا، السرشاح اللي واحده هكا، والترشيح ما يتوشي واقي داكي هكا، الترشيح ما يتوشي واقي داكي. دونك الى قبل ما تشوفها غا سنتيم. دونك إذا قالت لي يوثلا بي إذا قال لي 4، دونك نردمغ 4 لنا ديجا 15 سنتيم صافي 4 سنتيم، 4 سنتيم أنا دايرين هكا. دونك أسجع داكي، أسجع داك أزال سمح لي بي كيف داكي راني كي أسجع أزال سمح لي بي هكا. ماشي جبدة تما أسجع 6 سنتيم، مرة تشد الدمرة تدو 6 سنتيم هكا فوالا باش هاد الجار سباسيبل باش يتبان كيف تلاقي راني كي 29 سنتيم ماشي دمرة دوز ما ترى. دونك شحال تساوي داكي لنا 9 سنتيم اسنرنو 6 سنتيم ديال الفيد صافي 30 سنتيم داكي لنا داز الجار 6 سنتيم ديال الفيد نرنو 4 ياكي صافي 4 سنتيم داكي لنا 3 داكي 4 بلس 2 صافي 6 داكي سيكر داكي 6 سنتيم سيكر داكي 30 سنتيم صافي 6 بلس 3 هذا غادي 9 ثاقي راني كي 9 سنتيم صافي سخنا كوك 10 صافي بري 9 سنتيم نورمالمون بون 12 ملم معليش 30 سنتيم صافي سياكي هرداكي سيسيا هرداكي 3 سياكر داكي يول سياكر داكي 6 صافي 10 ثاقي 9 سنتيم داكي 9 سنتيم صافي سياكي هرداكي 14 دونك كتكوبيا سنة تلويحة 14 بدا ثاقي كوبيا سنة تلويحة 14 تيكوبي ابري. دونك هنا السياقي هرداكي 14 دونك نكسر 10 سنتيم سياقي خاطر لاكراف ديرو حسك سياقي يعني كان 10 سنتيم هرداكي ديرو حسك سياقي مداكي. دونك اوليو 14 اسكس على دقا سنتيم في القيمه 12 دونك لاكراف هنا 9 12 2 سنتيم فوالا لاكراف تاعي غادي تكوبيا في
10 دونك كل يوث لانت يسنف لي كولون فهمت ندنت في 3 كولور دونك تيقدر كنتخدم 10 كولور 1 سنت تيقدر 1 سنت تيقدر 1 سنت فوالا باش هذا غير نورمالمون كاينه تاقي زياده باسكو لا كولون تمزوارو مثل لا روج فهمتي كارت زياده دونك سي زياده. Voilà, donc مثل الشباب فهمتيه الفرن placé donc juste
تلاقي مقاس سينوس معنا سينوس من كل جهة باش تفارقها. فوالا تسمر على فوق باش يتكسى. كثيرا أتديمونتير باش تبلاصير أقلبية. هذا دير نساء كثيرا.
Donc voilà. Donc solide, c'est bon. هذا السروبان يبرين نخدم سيس. مازال لا بانتور تشرجت شويه دونك فايقي تكوانسيت. avec le temps je compte. Voilà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. غادي نعاودها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك باش كانت تلقى جوست اون رومارك بلي في كذاك مرة دالين مي تشد دادر ثاقي مي تشد دادر اوتوماتيكمون تدمر في كذاك رداكي هكا. دونك ثاقي مي دودار اتدمر في كذاك نكسا ثاقي مي ثولي اتدمر اسنا في كذاك نقرا كفيس. واه موقع 1 2 3 4 ادادر ثلاثة كينا. دونك مرة دادر اداوي في كذاك 5 6 7 8 9 مرة دالي ثاقي 9 10 اتدمر اسنا في كذاك اضربت ولا تاكي راسوس. دونك ثاقي مرة دادر تدمير في كذاك تروحون في كذاك مرة دالي يوث تدمير تدمير اسنا في كذاك قلنا كان فينيس. دونك 11 12 13 14 هوب 15 16 17 18 19 هوب 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 هوب 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 ثاقي كاين هناك السياقي مرة دادر تدمير كلش تدمير سواء ستيكاديلان دوات ستيكاديلان دكوتي موقع لقينا 49 هوب 50. فوالا دونك لاستيوس مرة دادر ثاقينا تدمير ثاقي اكو تيكاديلان اكو ديزاكتيفيتي. دونك مرة دادر تيس 5 قرص لي بيكينير مرة دادر تيكاداكين 5 مرة دادر اتديزاكتيفيا اكو تيكاديلان سوادا وتديزاكتيفيا اكو تيكاديلان في الضربات. فوالا هاد نخدم باغ اكزومبل 100 نو نخدم 400 و 95 495 تلاقينا تلاقي 4 تلاقينا 9 بارك لا 5 بلس 4 تلاقينا صافي 90 لقيت لا 5 95 96 97 98 99 دونك 499 تسنى تروح ولاش. دونك واش نخدم الا قد نسيت ثاقي نناد. دونك باش توصل 500 خاطر داك 499 باش توصل 500 نناد مرة دادر ثاقي تديزاكتيفي كلشي كرا تيكاديلان في لا دروات السودا او تديزاكتيفي دونك 500 ثاقي 500. فوالا دونك انوالي ثاقي قال كورنيضن دونك دواقي السروبان دونك سي افيك لي مويان دو بور. انا عندي ثورة ري فيديو نظن ندير نفهم ان كان نخدم في الجمع بالطرح السروبان. دونك ندير نيار استيوس باسكو لي بياكي باش تخدمها دونك سا برون دي طون ديجا يلقى ان ترافاي دونك دور باش سيرتو كونسي كوبي هكاك يا ناس سي با دوني ا تو الموند هدفنا مانشا بالي دي زوتي. دونك زمر ما تخممش لي بوشون تقراعتين كوامان تقراعتين
بون تخلعتين بوامان كوا تخلعتين جو وكذا كاع تخلعتين كونديا لي بوشون كونديا نزبر مس لي بوشون تخلعتين بوامان شاك سين لي بوشون اصلا تفهم انت تسقم هكا دونك تاكي سيمبي تاكي غربي بران بيرسي ما تخدم باغ ما تسفغم فوالا دونك تاكي جوست اون استيوس باش بور يعني فير فيت c'est les bouchons déjà c'est du recyclage donc ça rentre dans la politique de développement durable donc c'est utiliser les bouchons نقول لي انت ذكر ما تستخدم باش تستخدم ليبي دونك دي بريفيرونس هذا السقنسين باسكو لو كان نستخدم نسيون كان هكا يون دونك تاكي ربي ديجا ما راش تبيرسيب ما تخمم ديالو بوشون ما تبيرسيب هذه يخدم هكا هذه تنعوج هكا بوشون هكا دونك سي بور سا الى قسين باش ما تبيرسيب داكيا تما تطف وتعب ديالك هكا فوالا ابري الساق كانت تلصق جوست شويه مباتيكس لاقين على كل رابيد هكا تطف ناغ مولاش خمس كاكي سكوتش كاكي نشاط يرتو من باش ديال سيغ لا كولور دونك كل يوم هاكني بغيت voilà donc les bouchons parce qu'au début j'ai décidé de faire les bouchons mais après le faire les bouchons voilà donc c'est ça l'astuce